السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم. انا هنا في حقل السفرجل. صاحب الحقل هذا واسمه الصاروخ. هذا صاحب الحقل اللي يذكر اسمي نحبه. صاحبه قال يذكر اسمه يحبه. صاحب الحقل، شوف الله يبارك، شتلة السفرجل ما شاء الله تبارك الله. راهي دايرة انتاج ما شاء الله تبارك الله. هنايا لازم يتمسح هذا السفرجل، تنحي له الغطاء كيف يولي بالك شغل تفاح. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، انتاج وافر. شوفوا الشتله كيفاه. وهذا السفرجل اللي احنا بكري كانوا يديروا فيه المعجون. السفرجل هذا مليح المعجون. وهنا كما نعرفوا بلي ولاية الشرق يحبوه بزاف. حنا كان عندنا في مناطق الوسط كانوا يخدموه بزاف ويشروه بزاف، بصح نقص par rapport في ولاية الشرق. في ولاية الشرق مازال la demande عليه، مازال la demande على شتلة السفرجل. هذه هي ما شاء الله تبارك الله. هذه الحبة تكبر تكبر ما شاء الله تبارك الله.